يلا نبدأ. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ في فيديو النهارده هنتكلم على اننا ازاي نخلي ريحه بيتنا حلوه. زي ما انتم عارفين من الفيديو اللي فات، انا عندي قطتين بسبوسه وسيمبا. فعلى طول موضوع الريحه ده في بالي، لان لما انت يكون عندكم قطط، لو انتوا عارفين يعني انكم عندكم قطط في البوكس والمكان اللي بيعملوا فيه الفضلات، فعلى طول عايزه المكان يكون ريحته حلوه. مش عايزه حد يجي مثلا ويقول ايه ده فيه ريحه كده مش ولا بد يعني. وخصوصا كمان ان احنا دلوقتي في الحجر المنزلي وقاعدين في البيت على طول، فيعني الواحد عايز بقى ريحه البيت بتكون حلوه. فهشارككم النهارده على حبه حاجات اتعلمتها او حبه حاجات انا بعملها كل يوم او كل اسبوع او كل فتره علشان اخلي البيت ريحته حلوه. فيلا نبدا. طبعا في البداية وعايزة اقول قبل ما اتكلم في اي حاجة تانية ان التنظيف اهم حاجة. انا الفيديو ده مش هخليه على ازاي انا بنظف حاجات معينة في البيت، بس انا هقول حبة حاجات كده من ناحية التنظيف، علشان يعني عموما اللي هي بتأدي ان ممكن لو ما عملتهاش او حاجات معينة بتأدي ان ممكن الريحة تكون حلوة او الريحة تكون وحشة، فهشارككم بيها. بس مش الفيديو مش غرضه لازم تنضفوا لازم مش تنضفوا والحاجات دي. وكمان لو انتوا بتتفرجوا عليا من دول عربية، الشمس يا جماعة عندكم فله. هنا في كندا وخصوصا في تورونتو مفيش شمسة كتيرة بتيجي، وانا الشقة بتاعتي قبلي مش بحري او مش عارفة، بس هو الشمس ما بتجيهاش خالص، يعني ما بتجيهاش خالص. فاس نورث فيسنج ويندو اللي هي البلكونه بتطل على الشمال، فالنور مش بيجي خالص فيها. فاول حاجه التنظيف، بس انا هقول لكم على حبه حاجات كده بستخدمها في التنظيف وفرقت معايا جدا. اول حاجه واهم حاجه يعني، ولما يكون عندك قطط او لما يكون عندك قطط او حيوانات او حتى من غير الحيوانات، اول حاجه بحب استخدمها او احب انوه عنها هي المنظف الانزيمي او المنظف العضوي. المنظف العضوي او المنظف الانزيمي دي حاجه كده بتشيل اي حاجه، بتشيل او بتنظف الحاجات العضويه، سواء بقى حاجات فضلات او مكان فضلات او حوالين فضلات القطط مثلا، او حتى كمان انا بستخدمها في الحمام. يعني انا لما باجي انظف الحمام حوالين الحمام وكده القاعده بتاعت الحمام بستخدم المنظفات العضويه دي. بستخدم المنظفات العضويه كمان في المطبخ وفي السينك، اللي هو حوض المطبخ لما بيكون في بواقي اكل وكده وريحته مش ظريفه، وحتى لما بعد ما تنضفي وبتغسلي وكل حاجه وريحته ما بتكونش حلوه، المنظف العضوي ده جميل ان هو يشيل الريحه، يشيل الاثار ويشيل كل حاجه. انا عن نفسي المنظفات العضويه اللي بستخدمها هما الاثنين دول. انا بستخدم المنظفات العضويين دول، جبتهم من امازون هنا في كندا. ده واحد كده جبته علشان يعني بصراحه بشتريهم من محلات البات ستور، يعني محلات الحيوانات يعني، بس ما لقيتش حاجه منظفات عضويه للتنظيف. في منظفات عضويه لما انت مثلا لما تشوفوا الناس بيمتلكوا شركات تنظيف مثلا هنا في كندا، بلاقي عندهم على طول حاجه اسمها منظف عضوي اللي هي الانزيم كلينر. بعد ما بلاقيش منظف عضوي بتاع تنظيف للبيع والشراء للناس ما يعني كده في امازون او في محلات. بس لو لا تعرفوا قولوا لي، مثلا لو انتوا في كندا او في نورث امريكا عموما يعني وعارفين مكان بيتباع فيه الحاجات دي قولوا لي. بس انا عموما بستخدم الاثنين دول، انا بحب ده اكتر، جبته من امازون. فهو ده اللي بستخدمه على طول، جميل، بيشيل الريحه، بيشيل حتى ريحه الحمام مثلا بتبقى نظيفه. بحس انه حتى بينظف الحوض زي ما انا قلت لكم قبل كده، فدول جمال. لما انا بصيت على المنظفات العضويه او الانزيم كلينر بالعربي، لقيت كده وصفات كده ازاي تعملوه في البيت. انا بصراحه ما جربتش اعمل الحاجه دي في البيت، فمش عارفه اذا كانت هتكون كويسه ولا لا. بس عن تجربتي الشخصيه انا بستخدم الحاجات اللي بشتريها والحاجات بتاعت الحيوانات او القطط او الكلاب والحاجات دي، وبتكون بتنظف حلو قوي. لان هي في الاساس ان الحاجات دي بتكون معموله مثلا لو حصل حادثه مثلا والكلب او القطه عملت حمام مثلا على الارض او على الكاربت او على السجاده او على اي حاجه، انه تحط الحاجه دي وبتشيل الريحه وبتنظفها يعني ايه، بتنظفها من جوه.
فانا قلت طب لو هي بتعمل الحاجه دي على حاجات الحيوانات اكيد هتشيل الريحه لاي حاجه عضويه تانية، لان هي اصلا اسمها انزيم كلينر او منظف عضوي. فهو دي اول حاجه انا عايزه اقول لكم عليها. في حاجات تانية مثلا انتوا عارفين طبعا التنظيف بتاع البيت، انتوا بتمسحوا البلاط او بتمسحوا السيراميك، السجاد بتنظفوه بتغسلوه، الكنب بتمسحوه او بتكنسوه، او مثلا الحاجات يعني ايه الكاونتر بتمسحوه بتنظفوه. طيب في حاجات ممكن ما بتتغسلش على طول، او حاجات ما سيمبا تشوفوه say هاي ماشي. فمثلا الحاجات مثلا اللي ما بتنضفش على طول دي، زي عندي المخدة دي مثلا يعني ايه ما فيهاش سوستة ان انا اشيلها، فهعمل ايه؟ هنضفها ازاي؟ الحاجة اللي بستخدمها على طول في التنظيف، يعني لو عايزه اعمل منظف طبيعي من غير ما يكون فيه بقى اضافات كيميائيه، بستخدم ده على طول، اللي هي بيكربونات الصودا. بيكربونات الصودا اللي هي بيكربونات الصودا لايك البيكنج صودا اللي هي بتاعه الطبيخ. هنا في كندا بيبيعوها يعني بكميه كبيره. ففي شركه هنا اللي انا بشتري منها هي دي، وبرضو بشتري التانية دي. بصراحة ما فيش فرق بين الاتنين، بس انا اتضحك عليا في دي. كانوا يعني كاتبين عليها ان هي يعني ايه ان هي يعني ما فيهاش ألمونيوم، واصلا حتى دي ما فيهاش ألمونيوم. السبب اللي انا شريت دي علشان كان مزيل عرق طبيعي. فلو عايزين يعني تعملوا مزيل عرق طبيعي قولوا لي تحت في الكومنت علشان يعني اعمل لكم فيديو عن الموضوع ده. بس نرجع لموضوعنا بقى على التنظيف. انتوا بس ترشوا من الحاجه دي بتاعه البيكنج صودا على مثلا حاجه زي دي، او الكنب مثلا. لو انتوا لو مش في امكانكم تغسلوا الكنب والحاجات دي، ترشوا البيكنج صودا عليه، تسيبوه كده حوالي ساعه. لو كان عندكم شمسه يعني حطوه في الشمسه بقى، وبعدين بقى اكنسوه. دي هتنضف كل حاجه وتشيل الريحه بجد حلوه. حتى ان انتوا مثلا لو عندكم جزم ريحتها مش ظريفه، او كلوزت مثلا، او الدولاب بتاع الجزم، او دولاب مثلا بتحطوا فيه حاجات الجيم، او حتى شنطه الجيم مثلا، وعايزين حاجه تمتص الريحه الوحشه، حطوا البيكنج صودا دي او البيكنج صودا دي في شراب نايلون، وحطوها كده هتمتص كل الروائح الوحشه. ويا بقى لو انتوا بقى عايزين تخلوها اصلا تبقى تدي ريحه حلوه، تحطوها في شراب نايلون وعليها حبه زيوت عطريه من اللي انتوا بتحبوها، وهتخلي الريحه جميله. زي ما احنا قلنا في البدايه ان اهم حاجه هي التنظيف. فازاي نتخلص من اساس الريحه؟ مش احنا بس نحط روايح ويعني ايه ما نشيلش يعني اصل الريحه، البكتيريا بتاعت الريحه. انا قلت لكم في الاول على الانزيم كلينر. في حاجه تانية برضو ممكن نستخدمها، ان احنا نشيل الميكروبات والبكتيريا اللي على الاسطح بتاعتنا. حاجه بحبها قوي اللي بستخدمها قوي اللي هي دول الاثنين، لايسول وايبس اور باينسول. دول باختصار كده disinfecting، اللي هو بيشيلوا البكتيريا من الحاجات. بحب قوي استخدم الديسانفكتنت او لايسول، او حتى لو كان رشاش لما مثلا في الكاونتر توبس عندي في الكيتشن او في المطبخ، لما انا مثلا بقطع لحمه نيه، اي حاجه نيه، سمك، لحمه، اي حاجه نيه، وفي ميه نزلت منها او ميه بدم نزلت على الكاونتر مثلا، مش عايزه يحصل في تخالط بين الحاجه الخضروات او الحاجه النيه مع الحاجه المستويه. حتى لو انا نظفتها ممكن يبقى في اختلاط تاني لان انا مش نظفتها كويس. فبستخدم الديسانفكتنت وايب او الرشاش، وبسيبه حوالي 15 دقيقه، وبعدين بشيله وبمسحه، وبعدين بمسح بالطريقه بتاعتي او بنظف المكان بالطريقه بتاعتي. فده حلو قوي ان هو يعني ايه يشيل الميكروبات او البكتيريا اللي عندك في البيت او على الاسطح وانت مش واخده بالك ان هي اصلا على السطح بتاعك وبتعمل ريحه مش ظريفه. فدي حاجه انا بستخدمها فيها. بما اني بتكلم على تنظيف الاسطح والحاجات دي، انا بحب استخدم قوي حاجتين. اول حاجه بستخدمها هي المايكرو فايبر كلوث.
وهي شكلها زي دي كده، مايكرو فايبر كلوث. هي ما شكلهم كده. انا عندي نوعين، النوع الناعم ده وفي نوع كده مشرشر كده. النوع الناعم ده بستخدمه لو انا بمسح مثلا الكترونيات، والنوع ده برضو بالذات بستخدمه ان انا مثلا بنشف الاطباق. لو انا مش بحط الاطباق مثلا في حاجات مش بغسلها في غسالة الاطباق وانا بغسلها على ايدي وعايزه انشفها، بستخدم ده. التاني بقى ده بستخدمه في كل حاجه في البيت للتنظيف الاسطح كامله وبغسلها على طول. وهو ده اللي انا عايزه اقول لكم عليه يا جماعه، لو انتوا بتستخدموا اي فوطه او اي قماشه انتوا بتنضفوا بيها هيبقى فيها ريحه مش حلوه. وكلنا عارفين ريحه الكمكمه دي، ريحه الحاجه كده لما تكون مبلوله كده، ريحه مش حلوه ومش ظريفه. فانا بغسل حاجتي على طول كل اسبوع او اسبوعين بالكتيره. بحطها بس كل الحاجات بتاعه التنظيف بحطها في دوره في الغساله وبتنضف. انا بحب المايكرو فايبر كلوث ليه؟ علشان اولا بعرف استخدمها اكتر من مره وبتعيش، وكمان بتمتص الميه بدرجه حلوه قوي. يعني مش يعني لو انا مثلا حاجه متكبه على الارض مثلا، مش يا هات بقى اجيب فوطه بقى من اللي احنا بنستخدمهم واحطها، او شويه علب مناديل بقى اخلصها. لا، كام واحده من دي او واحده او اتنين من دي وهتمتصلي كل حاجه. فانا لو انتوا عندكم تعرفوا تجيبوا مايكرو فايبر كلوث جيبوها. الحاجة التانية اللي بحب استخدمها في التنظيف هي المناديل العادية، ودي بحب استخدمها في لو انا هنضف زي ما قلت قبل كده حاجات نية، مكان حاجات نية بستخدمها لان انا مش عايزة استخدم المايكرو فايبر كلوث بتاعتي. او لو بنضف مثلا حوالين حوض الحمام او حوالين قاعدة الحمام بستخدم المناديل اللي بتترمي دي، علشان مش عايزة برضو يعني استخدم المايكرو فايبر كلوث اللي انا هغسلها واعملها بعدين. لو انتوا سامعين صوت القطط بتاعتي او صوت خناق او جريان كده اللي هم عاملين يلعبوا مع بعض يعني، لا مؤاخذة. طيب اتكلمنا دلوقتي على ازاي انا بنظف او حاجات بعملها في التنظيف بتخليني اتخلص من البكتيريا، او بتخليني كمان اتخلص من تخلي الحاجة ريحتها حلوة باختصار. دلوقتي يلا بقى نتكلم على ازاي ندي ريحة للبيت، او ريحة البيت تكون حلوة بقى، العطور والحاجات دي. انتوا طبعا عارفين في بخور والحاجات دي. انا ما بستخدمش بخور، لكن ماما بتستخدم بخور وبحب الريحة قوي. يعني انا ناوية اشتري مبخرة كده وبخور حلو لما لو حصل لي نصيب ورحت مصر مثلا او دبي والحتت دي. نفسي في الحاجات دي. دلوقتي بعمل ايه؟ في طريقة طبيعية انكم تدوا ريحه للبيت، بس انا ما بستخدمهاش. ان هي تحطي ميه على النار وتغلي فيها يعني قشر رمان او سوري مش رمان، قشر برتقان او قشر ليمون مع مثلا اكليل الجبل او روزماري مع حبه زيوت عطريه، وبقى هي بقى تفوح في البيت. تخليها على نار هاديه وهي تفوح في البيت. انا ما بعملش ده، بحس انه يعني انا هنسى، ممكن انسى بقى والحله على النار وانا عندي القطط بقى بتطلع في كل حته، فانا مش عايزه اعمل ده. ايه اللي بستخدمه؟ انا بستخدم الفواحه. اول حاجه بستخدمها هي الفواحه. فانا عندي نوعين من الفواحات. في 3 انواع من الفواحات اللي شفتهم. انا عندي نوعين منهم، اللي هو النوع ده اللي انتوا بتحطوا فيه الميه وبعدين بتزودوا عليه الزيوت العطريه، واللي هو اللي بيعملوا بقى ايه، اللي هو بيبخر الميه والبخار بيطلع بالريحه. النوع التاني اللي هو زي ده كده، يعني بيكون كأنه فخار، واللي جوه برضو سيراميك. ده سيراميك، ده فخار، اللي فوق ده فخار وحته كده حبل كده. انتوا بتحطوا فيه الزيوت العطريه جوه وبعدين بتسيبوها، واللي بيحصل ان الحبل او حته القماشه دي او الحبل دي بيمتص الزيوت العطريه وبيطلعها للفخار، والفخار بيطلع الريحه اللي انتوا حاطينها هنا وبيطلعها في المكان. انا بحب دي قوي وبستخدمها في الحمام، لان انا مش عايزه كل شويه اقعد اغير الفواحه في الحمام. فدي جميله جدا ان انا احط بس الزيوت العطريه اللي انا عايزاها واحطها جوه بالروائح اللي انا عايزاها وبستخدمها في الحمام. التانية دي بستخدمها في الشقه او الليفينج روم والكيتشن عندي. بحبها ان انا بتفضل اليوم كله، ممكن
تعمل بقى، وانت في settings في تقدر تغير، تعمل مثلا بخ كل 3 ثواني او كل دقيقة، او ممكن تحط عليها توقيت انها تشتغل لمدة 4 ساعات بس وبعدين تقفل. يعني فيها حاجات كتير. الزيوت العطرية اللي انا بستخدمها فيها اللي جاية عندي بالشكل ده كده، زيوت عطرية حلوة قوي. وعايزة اقول لكم يا جماعة ان الزيوت العطرية مش هي يعني الزيوت دي انا مش هستخدمها على جسمي، الزيوت دي مش هستخدمها للتنظيف، هي زيوت بتاعت اروما ثيرابي اللي هي بتحطها في المية علشان تطلع ريحة حلوة. الحاجات اللي بتاعت استخدام التنظيف او استخدام على الجسم بيكون جودتها اعلى من كده. ولو عايزين نعمل فيديو على الزيوت اللي انا بستخدمها essential oils اللي انا بستخدمها على اساس لجسمي او للعناية بالبشرة او بالشعر او التنظيف، ممكن نعمل فيديو على ده. اعملوا كومنت تحت لو الناس عايزاها ممكن نعملها. بس هي دي الزيوت العطرية اللي انا بستخدمها. انا الروائح اللي بحبها هنا هي ريحة ليمون، بتبقى ريحة نظافة كده وريحة عسولة كده. وبحب ريحة اللافندر اللي هي مش عارفة ايه بالعربي، بس هقول لكم ريحة اللافندر. وريحة بقى فرانكنسنس بعتقد كأنها تقريبا ريحة العود، شبه ريحة العود. وبحب ريحة الجرانيوم والروز. وبحب ريحة يوكاليبتوس من احسن الروائح عندي اللي بحبها، بحس انها كده بتهدي الاعصاب وكده. فلو اخر الليل مثلا وعايزه احط الفواحه او الديفيوزر على قبل ما انام وعايزه كده ارتاح، هعمل يوكاليبتوس فور شور. برضه لو عايزين فيديو اقول لكم على الحاجات والميكسات اللي بعملها بدي قولوا لي تحت برضه. حاجه تانية اللي انا بستخدمها ان هي تدي ريحه في البيت اللي هي الكاندلز او الشموع. انا عندي شمعتين بس، ما بحبش يعني مش مكتره في الشمع، انا ما بستخدمهوش كتير، بس لما بيجي ضيوف كده بحب يعني احط الريحه دي. اللي بستخدمه كتير هو الفواحه. عندي 2، واحده بستخدمها في الحمام لما يكونوا ضيوف جايين لو انا مش مستخدمه الفواحه. الفواحه تقريبا بستخدمها تقريبا يعني هو ده اللي بستخدمه على طول. ودي بستخدمها في يعني في اوضه الصاله. ريحه الحمام بتاعت الكاندل دي لو تلاقوا مكتوب عليها فريش لينن. هي ريحه فريش لينن يعني ريحه يعني غسيل جديد، يعني ريحه نظافه كده، ريحه حلوه قوي. بحبها قوي في الحمام. دي مثلا لو بيبقى عندي ضيوف جايين وانا اصلا بكون منظفه كل حاجه، بس بحب ده اسيبه في الحمام. واحسن حاجه بسيبها في الحمام ليه؟ لانها طويله كده مش كبيره وواسعه، فاقدر اسيبها يعني مش حاجه هتقع عليها، مش حاجه تنحرق ولا كده. بسيبها بقى وهي بقى يعني ايه بتقعد تسيح مع نفسها وبتطلع الروايح. فانا مثلا يعني لما تكوني داخله كده ولا انا عايزه ادخل اغسل ايدي مثلا يعني والناس هنا موجوده، وادخل اقول ايه الريحه الحلوه دي وانا اصلا اكون ناسيه ان انا حاطه دي، يعني فعلا بتدي ريحه للمكان، ريحه نظافه كده. بتاعت بقى الشقه او بتاعت الليفينج روم اللي بستخدمها هي ريحه اسمها سويد جريس or جريس بارا الفرنسي يا جماعه، اللي هي جراي سويد. الجراي سويد دي بستخدمها لريحه الليفينج روم. هي ريحه كده ماسكي كده، كانها مسكي، فيها مسك على يعني تحس كده ريحه الشتاء. لو انتوا شمتوها هتقولوا ريحه شتاء. انا عن نفسي بحب الروايح دي انا وجوزي. ما بحبش روايح اللي هي كلها ورود او روايح كلها فانيليا والحاجات دي حاجات انا ما بحبهاش. الريحه دي حلوه قوي. حاجات كمان بستخدمها في البيت اللي هي واحده من دي حاجات بتتحط في الحمام كده. دي بتبقى كأنها فيها كده دواير او جلي كده بيتبخر. اللي هو يعني انا لو فتحت دي وسبتها في الحمام بيتبخر. دي بالذات كده عندها دي ريحة فانيليا، وبس ريحتها مش فانيليا قوي، دي صندل وفانيليا. يعني هي ريحتها صندل اكتر من ان هي ريحتها فانيليا. وبحبها قوي في الحمام على الاستخدام اليومي. دي بتقعد معايا مثلا شهر ونص شهرين وبتخلي ريحة الحمام حلوة. حاجة تانية بستخدمها في الحمام او عندي في المطبخ كمان اللي هي حاجه شبه دي كده، اللي هي بتكون فيها اللي بتفتحيها كده وبتكون كأن فيها جيلي كده جوا والريحه بتطلع. ريحتها حلوه، ريحه نظافه برضو دي، يعني فيها حبه ريحه ورود بس مش جامده قوي. فبحب احطها في الحمام او بحطها في المطبخ عندي.
وبرده ممكن استخدمها لو انا مثلا المكان اللي بحط فيه الجزم ممكن احط واحده من دي، بس الجزم عندنا مش ريحتها قويه قوي فمش مستخدماها، بس ممكن يكون ليها استخدام ليها برضه لاي حته فيها ريحه قويه مش حلوه. وطبعا العطور بتاعه الجو دي، معطر الجو ده حاجه يعني جميله بنستخدمها على طول، بس بصراحة لما انا بكون منظفة البيت ولما بكون بستخدم مثلا فواحة لشم ما بكونش محتاجة استخدم ده، فده مثلا لحاجة مثلا بسرعة كده، يعني مش يعني ايه لو حد جاي على غفلة اعمل ده مثلا وخلاص. وبرضه لو حد جاي على غفلة برش من البتاع الانزيمي ده او على المكان الليتر بوكس علشان يعني ايه يشيل الريحه شويه، لو انا حاسه ان انا مش ما كنتش منضفته يوميها كتير او حاسه ان طالع منه ريحه فبنضفه، فبرش من بتاع الانزيمي ده. فهو ده اللي انا بعمله علشان اخلي بيتي ريحته حلوه، ومن انا معايا قطتين فالريحه ممكن ما تكونش حلوه قوي. فيا رب يكون الفيديو عجبكم. لو انتوا بتعملوا حاجه عشان تخلوا البيت ريحته حلوه قولوا لي تحت في الكومنتس. لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا واعملوا لايك علشان تشجعوني ان انا اعمل لكم فيديوهات اكتر، واعملوا كومنت تحت كمان لو انتوا عايزين افكار فيديوهات للمستقبل. ونشوفكم تاني على خير، مع السلامه.